طلبت الصداقة صفحت بهداي بكتاب الكلافة وشفت تاليتي. ابو عزة النفس ينترس بيته فياي المعزب تعرف اشكال خاشيته. لقتها ومو كفوها بربعة تلقى اشكال. الصاحب ما يفيد الامة ناسيته. الخلص عمره يوفي القهر عشعش بيه. ما لاقي له واحد يفتهم نيته. الحضر عرس اخته خير عرضه ينهاب. الشارد اخته تندم كم خاويته. الحضر عرس اخته خير والعرض ينهاب. الشارد اخته تندم الما ينشد بخيه وعذره شي مشغول. مقبرة النجف شا ليش ناسيته؟ ودر البيج كلهم قبل مشغولين. الوفد بيت النمل ترتاح نفسيته. كلش حصلت يا القطعي يا البذات يم الله الكلب صحبانه جنسيته. الك الله الفقير وناس مالك هنيال الوفو مرتاح. مليك مثل حيدر وربعه وصيت مالك. الاشتر بالحرب ويدور خير. ينشد بالخلق حيدر علي موجود موجود. من كثر الوفا ما يشوف شفيته. وين بهالزمن مالك طلع خواف. وحيدر كان غريب بطرق عافيته. وعمار بن ياسر ساكت ومعذور بس يحكي الصدق تنطعن تربيته. وين وين عشنا بوقت مال اصنام. هو ما مات عندنا هواي حاشيته. عبد المطلب معذور والطلبيت لان ما مش زلم واختار ماشيته. ايش جريت وصار سهمك ماشي الهم. الناقص شي الاهله ما ساعة ماشي الهم وانا ظليت ناطر ماشي الهم. جقاير والجقاير قصت بي.